بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والتين والزيتون إذا عادنا آمين أول خلق الإنسان ثم ودعنا التابعين إلا الذين آمنوا وعملوا ولو ودعوا وما نفدوا وما نطيع على الصفا والتابعين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله الفتح وظن المؤمنين النار أفدا وسبح بحمد ربك إنه كان غفارا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون صدق الله العظيم.